أزول في الأول نانسو في سوان تاكي داغون نكمل غف عين درنا تزويل تيزرين غف حكو سيدنا عيسى المسيح سي قلبيتي دا شو دا يسعى إواشو الإيمان المسيحي يفنى غف حكو سيدنا عيسى إواشو داغني يقمو سيدنا عيسى اشتاقي نكمل داغني دي سويل تاقي ديال القراية تقوان سيدي ربي نكمل القراية كتاف نشغل الرسول حلاش مزوالو فاسترت مزوالو ألا ما تستغرب. قراك cher Théophilos, dans mon premier livre, j'ai exposé tout ce que Jésus a commencé de faire et a enseigné, jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel après avoir donné par le Saint-Esprit les instructions à ceux qui étaient choisis comme apôtres. Après sa mort, il se présenta à eux, vivant, il leur donna les preuves nombreuses de sa résurrection. Il leur apparut pendant 40 jours. Il leur parla du royaume de Dieu. يعني كي درنا سيدنا عيسى المسيح يظهرد إن المدنيس وقال زالنا 40 نوسان غا يسلم ديتان يهضر زند غا في تكلدا نسيدي ربي. أما كان لو تام سونترال الحضور سيدنا عيسى المسيح يبغى أثني سلمد يقرا لوقا ذاك تاكلدا نسيدي ربي. نتاف داغني سيدنا عيسى المسيح يسلم ستوغت غف تقلدا نسيدي ربي. دا شوت تقلدا نسيدي ربي غفاش تاقيا انا عرض دي سبيل تاقيا النذي صروح نسيدي ربي وكان انا في ثيريرين سيناكيا انزار ذا كما نعرض ادنا في ازول ما زغادنا ادنا ويلو التام ديت كن اوك دي ثيران خصن زعما ديني غادي جمعنا اوك ثيران نزمادنا في لو رويوم دو ديو نعرف تاقلدا نسيدي ربي تساقين يدي جمعنا اوك مرة ثيران شكون سيتا زوارا كان لا كاستيون دو رويوم دو ديو نا تاقلدا نسيدي ربي زعما تسقسيون يوم ديكوان كيني دا شو تيهي تاقلدا نسيدي ربي تاقلدا نسيدي ربي لانت 4 نتغاوسيوين كلاميكس حاجة مزوروت إلا قاديلي وقليد ما دفلا أتيلي تقلدا مكتيتاد ما كان سيدي ربي يدي خلق أدم وقت حوا سيدي ربي يسجل زان غاف تخلقيت مرة لكن سيدي ربي زنتا إذا قلتي زنتا حكمان كتو دارت أدم وقت حوا عفانشتا باش كتيلي داغا تقلدا إلا قاديلي وقدود وزميلا تيلي تقلدا بلا قدود أقدوداكيا أدم وقت حوا شواش يحكم سيدي ربي يحكم سوا والينس سو صادوفينس مسنينا تشيث مرة سي الخيرات أنا كاع تشرا تموسني عفاش تاقي سيدي ربي يسبقنا د الحمالة ناس مسني في كاع الاختيارات زعما المسلاي عفاش تاقي زويلين ديتو مي شي غادي نيختك تاقي لكن سيدي ربي يسجل زين غف وقدود ناس سوا والينس ما إلا وقدود داكيا لكن وين يتضوعون اولا سيدي ربي اثان اذي يدير ديال البركات عفاش تاقي تيلين تاع البركات داغني ما بغا تيلي تيقلدا سيدي ربي الا قاتيلي القاعه من زميرة بنيني سيدي ربي يسجلدان في قدود ناس ما ولاش القاعه هادي الجنان عيدان يدي قزدون يعني تاقلدا سيدي ربي سيتا زوارا سلا ربي يحكم تقدودين سمكتيس داغني تاقلدا غا إلا ديش تغلي تاقلدا مي ديكشم دنوف غار الدنيا مي ديكشم دنوف غار ثالثة لكن ينول الحاجة دا مزوالو ينول آدم ينول حواء سينا كين أولا سيدي ربي ناك ينولاك الكوسموس ينولاك القاعة مرة غاينيك تفغان ولا هذه سنانا ديال القاعة مرة يعني أوك تخلقيت دنوف يكشم مرة تخلقيت مرة غفاش تاقيم أولا سيدي ربي يبغى أدير تاقلدا يبغى ديال الروايوم ينس تاقلدا غير غورس غفاش تا سيدي ربي يا برومي يوحداس كين يفرح مزد يسول يناس جوناس دوز ناس داكن سجيك هادك هاد فالكا الجناس مرة لكن أكرر ذاك ذو تمقران يدفك ثمورث وتيلي د البركة وينو غادي لي ديال لوينيك تشيني
وكدير يعني كدير يمكن غادي دير الانسان يعني ادفع تقلدا سيك عفان شتاقي سيدي ربي يفغى يعني يوعد سي ابراهيم لكن اديار تقلدا سيدي ربي غاكورس ضرانتد غاساكن ضرانتد بلو موان كرا الوعود من سيدي ربي ان ابراهيم دي عفرانان نوات اسرائيل لا معنى ونكمل الدرا الناس لكن الوعود يخدم سيدي ربي ابراهيم كجناز دوز لكن نكمل دي سيدنا عيسى المسيح يعني ثقرا او كنا لاكومبليسمون دي بروميس دو ديو فيت ابراهام اللي تقبور لكن نكمل دي سيدنا عيسى المسيح سيدنا عيسى المسيح أدناف يكدوزن ندونيت مرة وغانتولا ذرة سيدي ربي يعني أصل الإيمان ديك سيدنا عيسى المسيح وغانتولا تفوند البركات من سيدي ربي إزدي فكان إبراهيم سوا كان سيدنا عيسى المسيح إلا ريستوري لو رويوم دو ديو غانتولا رويوم دو ديو اسم كمالي سيدنا عيسى المسيح اسم دينيم يوندكون أمي السلموت من سيدنا عيسى المسيح سواء كان سحقوينس داغون سيدي ربي سيدنا عيسى المسيح يغال il est déclaré fils de Dieu par sa résurrection. نشتاو كندعرضا غنغرس روما 1:4 شي تلقى روما 1:4 Il a été institué fils de Dieu avec puissance lorsque le Saint-Esprit l'a ressuscité. Jésus-Christ notre Seigneur. Il est déclaré fils de Dieu يعني زعما كينيون يعني ماشي ذميس سيدي ربي كان خاطي لا معنى سحقو سيدنا عيسى المسيح سيقال الميتين صاروح يقدسن يهدي صحيان سيقال الميتين يعني il est déclaré يخشم دون سي فونكسيون يخشم لغاتورا تاع الصفني غتقلدا ترسد فوق رويس غافانش تاكيد يقراو سيدي ربي يقراك سيدنا عيسى المسيح تولا كلش يتنفكيت زكيني انا غادي نلقاها ما نسينا المدن نروح ثار دونيت مره سكرت ان المدن غافانش تاكيد سيدنا عيسى المسيح اين قال لنا دونيت مره كي لي ذن دونيت مره اين قال لنا ديت خلقيت انت اذا الى ريستوري لو رويوم دو ديو يعني إيماني يكشم دون سا رويوتي إيماني يكتف لي فونكسيون دو روا اكتساب ديال أهل الويسين ناس ثولا سماغاك كتشيني ذميس نسيدي ربي يعني ولا كنمسلايت توليني زرين لكن ميس نسيدي ربي أسنا لور دو لانترناسيون يعني أسنا يغال مدان داكلين يغال إيمان كان سخن تاع الصاف إيماني تسمى ذميس نسيدي ربي اكتساب دو سامويل 7 فاش يزدينا سيدي ربي أيلي ميس نداول غافنش تاكي سيدنا عيسى المسيح il est déclaré fils de Dieu par sa résurrection. غافانش تلاقي سيدنا عيسى المسيح سواء كان نقيد البركات مقرانين الحاجة مزواروس لكن سيدي ربي il nous a justifié par le Christ. سيدنا عيسى المسيح تولا نكون يعفى يا سيدي ربي ذنوباتنا ماشي كان نشتغل معنا نقيد يوث البركة وكان البركات دونيت مرة لكن روحي قدسن سيدي ربي يغال يزدغ ديكنا إمي سيدنا عيسى المسيح كنتقرا كولوسيان يقالك نتينا مزورون نخلقيتي ما سيدنا عيسى المسيح يورا يحياد سيقال الميتين نتينا مزورون نخلقيتها بثمانوت أشكو مي لا تخلقي تقبورس أقراوي نتمسيسي تاقيا يقلان أدنت ولا نسعى يون حقال نتمسيسي يقلان سيدنا عيسى المسيح نتا et nous représente نتا ماكنا دينا نتا لي ريبريزونطون تمسيسي تاقيا بزاف من سيدي ربي إيميا تولا سيدي ربي أسنا غادي تموقولي تواليا غاد سيدنا عيسى المسيح غافانش تا حقو سيدنا عيسى المسيح تقويا غاد تزار تماينو تقويا غاد أروحي قسن سواء كان سيدنا عيسى المسيح يراد تاقلدا سيدي ربي غافانش تاقيا تكتاف النقا يتمسلايت سيدنا عيسى المسيح يقراك تاقلدا سيدي ربي تقارض تسان كراون سان ديكون يعني ثورا سيدي ربي تاقلدا يقروحون سيزيك ثورا سيدنا عيسى المسيح يراتي أمشي يعني ثورا سيدنا عيسى المسيح زنتا إذا قليد ذي تزارتنا نتا إكسلطنا كتو دارتنا سيدي ربي نبدا كنمش كتيلي تقلدا لقاتيلي القاعة ثورا نكوني نو سوم لو تومبل دو سانت اسبري نكوني إذا فكان روحي قسن يزدغ دينا
سوا كان يتسنكمال الوعود سيدي ربي في مي الانبياء يمشي رينس لكن كاين هذه لي غيراسن ديالو سنوثني هذه لي نداك دوتي غاف فنشتا اذ نساف سيدي ربي يزا سوف كان ينس نغسل التابرناكل ينس سلوقتني موسى يزا ديت لماس ني يكدو لماس لي تريبو ديسرائيل غافاش تلقى تورا ربي يزدغ كنا ماشي كان زكفا كان تورا يزدغ ديكنا سوا كا سيدنا عيسى المسيح يورا يسجل زان كتو درتنا سوا والين غافاش تلقى داغان يورا نسعى يوصل البركه تنقولان سيدي ربي يخدم تيمسيسي تماينوت يوهرك تيمسيسي نهضن اشكو تيمسيسي نهضن فغانت ادم سلاين تاع تيمسيسي تلقى تنقرانت يخدم سيدنا عيسى المسيح سواء شتاقيا يتمحنا تسماتين تونفكيا الروحي قدسن تونفكيا غاد تودار ثماينو سواء كان يتمثل الروحي قدسن يتونفكد تورا سيدنا عيسى المسيح سحقوينا سيقا الميتين الى ريستوري لرويوم دو ديو تورا نكشم دي تلدا سيدي ربي يسقل زين زكو كدو دينس ربي يحكم يتمثل تسماتين ديكنا صار روحي نس سلام تقويم الفايدة ليكزورتاسيون بيان قوال نسيدي ربي سلام أنا مليل كثيولين ديدو ربك نبارك